اليوم رح نختبر فرق معايير الجمال بين الصور والحقيقة. شو ناويين علي اليوم؟ بتعرفوا قد ايه المرأة بتاخد وقت بالصالون؟ بتعرفوا قد ايه بتدفع مصاري على شكلها؟ بتعرفوا كل بنت من هي وصغيرة، وأنا منهم، بتحب تتطلع بمجلات ال fashion وتحلم تكون محل الموديل أو ال celebrity؟ خي. أقوى make up وأبشع شعرات. شعراتي شو؟ أطول ضفير وأطول كعب وأطول رموش. الله لا يوفقك يا ليا. مش كل شيء بنشوفه اونلاين بيتطبق بالحقيقة، وهيدا الفيديو اليوم أكبر دليل. أنا ليا، تعالوا أخبركم عن حالي باختصار. بالشعر وال make up والفستان قررت اختبر الحياة وأعمل تجارب جديدة، منا مخيفة ومنا جريئة ومنا غريبة. شو ما كانت خليها علي. اليوم عيد المرأة العالمي، لهيدا السبب قررنا نضوي على شيء كل العالم تربطه بالمرأة واللي هو الجمال. رح البس ورح اتمكيج وظبط حالي وشعراتي وامشي بالشارع، وبالاخر في عندي photoshoot، ومش لحالي، انا وجوليا. جوليا شاوشي ممثلة تونسية و fashion influencer. انطلاقتها كانت من Arab Casting، ومن أهم الأعمال اللي شاركت فيهم هن علامة استفهام، نادي الرجال السري، دوامة، الرحلة، وكحل أبيض. so اليوم رح نجرب سوا هذا style، رح أتحدى جوليا ورح نشوف ردة فعل العالم نحن وماشيين بالشارع eventually. الله يستر. رح نعمل قرعة ورح نشوف شو رح يطلع لنا، لأنه كل حدا رح يطلع له ثلاث أشياء، يا ضفير كتير طوال، يا رموش كتير طوال، يا لا، ما قلتي لي هيك، ما قلتي لي هيك. قلتي لي انا انت بتنقي، ما تعطيني الضفير. بدهم يعطونا قرعة. شو عندها مشكلة مع الضفير؟ هلا maximum اذا ما بدك الضفير انا باخذهم. اللي عندي خيار اصلا. so يا ضفير كتير طوال، يا رموش كتير طوال، يا حمرة كتير مفرقعة. it's okay. ويا كعب كتير عالي. شو في بعد تحدي اصلا بشكلي اعمله؟ Are you ready؟ انا؟ ايه بلشي. بسم الله. اهم شيء ضفير، لا حواجب حرام، it's even worse. لا مشان الله، I just lost all my eyebrows. رموش سميكة وعالية. لا انا I want to take eyeliner. اخذتها. انت بدك كل شيء بريحك، ليه؟ okay. ليه انا بدي اتعذب؟ اهم شيء ضفير، لا احمر الشفاء. انت بتحبيها. ايه ايه. هاي بتحبها. إيه، خلص. شعر غريب. It suits you. It suits. الحمد لله. A big no. يلا سحبتها. No way، والله no way. الشيء الوحيد اللي مستحيل اعمله، بعرف منه اصلا شو اظافر. ليه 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 يا مار؟ طلع لها اظافر طويلة. طب ناخذ ايدي، استنى. لا هي لإلي. كعب عالي جبته اخضر امينه معادي، مستني. طب انه خلص هلا قررتي تعطيني الضفير الطوال؟ ايه it suits you، والله it suits. Are you ready؟ Yes I am. الحقونا هلا رايحين على على وين؟ رايحين على ال beauty salon. اكتبوا لي بالتعليقات قد ايه اكثر مرة طولتوا بالصالون. يلا let's go. حرام جوليا. 3 ساعات make up، 5 ساعات ضفير، وهيدا كان تحدي بحد ذاته. ما قرر انه قوم وفل. كنت البس انا مع الضفير، بدك انت تساعديني. اكيد. بعد كل هالساعات الطويلة أنا قلت إنه إجت اللحظة، هيدي اللحظة اللي بنشوفها بكل الأفلام لما يكون الشاب ناطر تحت الدرج والبنت تنزل slow motion، شعرها طاير، الفستان طاير، جمال، نعومة. إيه نفس الشيء صار هون. Are you ready؟ جوليا. ايه. تعي يلا. شكلي لا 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 ما بيقطع. حلوين؟ قد ايه مهضومين؟ قد ايه مهضومين. بس انا tight، مش قادرة امشي. Oh my God، الرجال انصدم. Hi. انا شفت جوليا وما قدرت. عم يضحك، مش مصدق. يلا. اكل صدمة الزلمة اكيد. الجرسه. اهم شيء الثقة، يلا. ايه، الثقة بالنفس. انا قص كربينه كبيرة على اجري. وانا انا صغيرة عم تطلع، انا ما بعرف ليه عم تطلع. بدك تبدل؟ ايه، الشنطة وقعت، انا وقعت. خلينا هيك مثل ما بياخذوا بالماجازين. بلكي بيقولوا مستلفي ال shoes من حدا. اكل صدمة حياته. انا مش معوده البسهم على انا خايفة tights. يطق ضفر من الضفير انا وعم بمشي. بشبه ماري انطوانيت تبعت ماري يلا. انطوانيت. ماري انطوانيت مين؟ اخرك بكيزه وزغلول. ماري انطوانيت مين؟ بتعرفي ولا بكيزه وزغلول؟ عرفتيها؟ فرحه ومرحه. يا ارض انشقي وبلعيني. الثقة. الثقة اهم بالنفس. شيء الثقة. انا لا، مع ال tights مش قادرة. وتمختاري. يا حلوة يا بهدلت. رح ينخزق الفستان. وتجرست. لك الضفير رح يعلقوا بمسكة الباب. سكري سكري، لانه ما رح يسمع نسمع. ما فيني سكر بضفيري الشباك. هلا رايحين نعمل photoshoot مثل كانه ل fashion magazine. بدنا break، break، cut cut cut. جعت، خورت. قصاص هيدا. وصلنا finally. اوه، واخيرا اللحظة اللي ناطرينها من أول النهار. صور worth it. وال outfits اكيد خارج magazine، ال color combination كثير حلوة، whether ال outfit تبع جوليا او تبعي انا. يعني ما بعرف شو كان راي العالم، بس انه شفت كم حدا ماسك تليفون بده يصورنا بس تيضحكوا علينا انا وجوليا. لابسه فستان ضيق ومنه comfortable ابدا، بس كربيني اكبر من اجري، فكنت رح اتفركش كل الوقت. الميك اب كثير قوي، بس اكيد ما بينحط بالنهار. الشعرات بيربحوا، خصوصي انه قصار وفلتوا دبابيس من ورا مع الهوا. ضفير، هن الضفير لاعبين دور كتير كبير بالازعاج، انه لا فيني اكل ولا كان فيني ابعت text message على التليفون، بصير كبسة هيك، ما فيني اعمل شيء، منا comfortable ابدا صراحة. خليني ارجع على فكرة الجمال. انا بنصح كل بنت بس تطلع على المراية تكون مقتنعة بحالها، يكون هي عندها ثقة بحالها، بس مش بس من شكلها من برا، من جوا، لانه الجمال اللي من جوا بيعكس على الجمال الخارجي، ومش كل شيء بنشوفه اونلاين بيتطبق بالحقيقة. وهيدا الفيديو اليوم اكبر دليل. منك مضطرة تقلدي حدا، اهم شيء تكوني انت. وانا بهيدا النهار بعايدك وبقلك انت حلوة كيف ما تكوني.